إزاي السعرات الحرارية بتختلف عن بعضها؟ ليه مصدرها أهم من عددها؟ إزاي أصلا أجسامنا بتميز ما بين الأطعمة المختلفة؟ إيه اللي بيسبب الشعور بالجوع أو الشبع؟ وإيه وجه الاختلاف الجوهري بين الأطعمة الطبيعية والأطعمة المصنعة؟ وليه حوار حساب السعرات الحرارية ده كله بقى نصباية كبيرة لخدمة مصالح شركات تصنيع الأغذية والمتواطئين معاهم، ومش المفروض إننا نبني أنظمتنا الغذائية خالص على المبدأ ده؟ دي عينة من الأسئلة اللي هنجاوب عليها في الفيديو ده كالعادة بعد الانترو السريع. اهلا بيكم في قناة خضرونيوم وكيمياء الحياة. معاكم محمد خضر، والنهاردة هنكمل كلامنا عن أسطورة حساب السعرات الحرارية، وهنفند بالحجة والدليل والأرقام النصباية الكبيرة دي. لو ما كنتش شفت الجزئين اللي فاتوا عن تاريخ مفهوم السعرات الحرارية وسبب ارتباطها بالتغذية والأخطاء الجسيمة في نموذج التغذية القائم على حسابات السعرات الحرارية، أنصحك ترجع تشوف السلسلة من أولها من الرابط ده عشان تقدر تتابع معانا، لأني هستكمل كلامي في الفيديو ده بناء على المفاهيم والمبادئ اللي اتشرحت قبل كده، والوقت ما يسمحش أعيد الكلام تاني. وهنكمل كلامنا من عند الطبيب الألماني ماكس روبنر، ربنا يسامحه بقى، الأب الروحي لفكرة تكافؤ السعرات الحرارية على اختلاف مصادرها، واللي أثبتنا خطأها في الفيديو ده. طبعا أنا لا أنتقص من قدر شغل الراجل العظيم ده اللي له كامل الاحترام والتقدير على مجهوده وإسهاماته اللي سبقت عصره وساهمت في تشكيل فهم البشرية للتمثيل الغذائي. كفاية إنه ألهم أتوتر زي ما حكينا، لكن العيب على اللي بيدسوا السم في العسل لخدمة مصالحهم واقتبسوا منه مفهوم تكافؤ السعرات الحرارية خارج السياق، وبالونا بالنموذج الغذائي الخاطئ اللي احنا بنعاني من عواقبه لحد دلوقتي. وأكبر مفك هنضربه في وهم تكافؤ السعرات الحرارية على اختلاف مصادرها هو اختلاف المغذيات الرئيسية في القدرة على الإشباع. وكما لا يخفى عن حضراتكم، من السهل نسف حلة محشي ورق عنب مقارنة بتشيز كيك تعلوها طبقة من القشطة كاملة الدسم مقارنة بفخدة بتلو مخلية. طبعا على اختلاف الأذواق والمزاجات، يظل البروتين هو الأكثر إشباعا، يليه الدهون في القدرة على الإشباع، يليهم الكربوهيدرات كأقل المغذيات في القدرة على الإشباع، بنفس الترتيب ده. علشان كده مهما تاكل وتشبع ويبقى الأكل واصل لحد ودانك، هتلاقي دايما في مساحة لإنك تحلي. طب إزاي أجسامنا بتعرف نوع المغذيات اللي بناكلها؟ وليه المغذيات دي بتختلف في قدرتها على الإشباع؟ تقريبا 1% من الخلايا المبطنة للمعدة والإثنى عشر والأمعاء عبارة عن خلايا صماء معوية enteroendocrine cells. صماء يعني ما بتسمعش؟ لا، صماء يعني مصمتة ملهاش قنوات وبتصب إفرازاتها في الدم مباشرة. الخلايا دي بتنقسم لأكثر من 15 نوع، وظيفتهم إرسال إشارات هرمونية للمخ عن نوع وكمية الغذاء الجاري هضمه. وبناء على هذه الإشارات وعلى حاجة الجسم، المخ بيحسب حسبته وبيقرر يا إما إنه يسيبك تفضل تاكل لحد ما يستكفي، يا إما يبعت إشارات الشبع عشان يوقفك عن الأكل. على سبيل المثال لا الحصر، هرمون الكوليسيستوكينين اللي بتفرزه خلايا الاي سيلز في الاثنى عشر بيسبب شعور فوري بالشبع بيستمر لحوالي 30 دقيقة، وعلى الأرجح هو ده الهرمون اللي بيحدد مدة الوجبة. في حين ان بيبتايد التيروزين البي واي واي اللي بتفرزه خلايا ال سيلز في نهاية الأمعاء الدقيقة الإليوم وعلى امتداد الأمعاء الغليظة بيسبب شعور بالشبع بيستمر لعدة ساعات. علشان كده الباحثين بيرجحوا ان هو ده الهرمون المسؤول عن الشعور بالشبع بين الوجبات. على صعيد آخر، هرمون الجريلين اللي بتفرزه المعدة هو المسؤول عن الشعور بالجوع، وتركيزه في الدم بيعلى في مواعيد وجباتك.
طبعا الموضوع أعقد من كام خلية و3-4 هرمونات، لو حابين تعرفوا تفاصيل أكتر عرفوني بالتعليقات. لكن خلاصة الدراسات في الموضوع ده إن كل نوع من المغذيات بينتج كوكتيل مختلف من الإشارات الهرمونية بتخلي السعرات الحرارية اللي مصدرها البروتين تسبب شعور بالشبع أقوى وأسرع من نفس عدد السعرات الحرارية اللي مصدرها الدهون، اللي بتكون برضو مشبعة أكتر من نفس عدد السعرات الحرارية اللي مصدرها الكربوهيدرات بالترتيب ده. واختلاف الاستجابة الهرمونية دي باختلاف نوع المغذيات هي السبب الأول في تباين قدرة المغذيات المختلفة على الإشباع. السبب الثاني بقى هو مدى صعوبة هضم المغذيات دي، بحيث إنه كلما زادت صعوبة الهضم زادت القدرة على الإشباع. وزي ما شرحنا في الأيض الوسيط إن البروتين بيحتاج مجهود أكبر من الجسم علشان يتهضم، وإن تقريبا 30% من محتوى السعرات الحرارية في البروتين بيهدر أثناء عملية الهضم دي، وبذلك يكون البروتين هو الأكثر إشباعا وفي نفس الوقت الأقل إمدادا بالسعرات الحرارية. واخدين بالكم الكلام رايح على فين؟ كل ما نسبة البروتين تزيد في الأكل هيزيد إحساسك بالشبع أسرع، وفي نفس الوقت هتقل عدد السعرات الحرارية اللي بتستهلكها. طب يا ترى إيه تاني غير البروتين يصعب هضمه؟ الألياف. إيه هي الألياف؟ الألياف هي نوع من الكربوهيدرات النباتية المعقدة اللي جهازنا الهضمي ما يقدرش يهضمها. طب إزاي هي صحية ومفيدة ومشبعة وقليلة في محتوى السعرات الحرارية وفي نفس الوقت أجسامنا ما تقدرش تهضمها؟ ما هو مش أجسامنا اللي بتهضمها، الألياف دي غذاء للبكتيريا الموجودة في أمعائنا. البكتيريا دي هي اللي بتتغذى جزئيا على الألياف دي فيما يعرف بالتخمر، وبينتج من التخمر ده أحماض دهنية قصيرة السلسلة Short Chain Fatty Acids. المركبات دي ليها فوائد رهيبة عايزة لها فيديو لوحدها علشان نغطيها. يكفي انك تعرف ان من كتر فوائد المركبات دي للجهاز الهضمي وصحة الجسم كله بشكل عام بيتم اعطاء بعض المرضى كبسولات تحتوي على براز اشخاص اصحاء علشان بس يزرعوا البكتيريا المنتجة للمركبات دي جوه امعائهم. واحد يقول لي وليه القرف ده؟ طب ما يعملوا مكملات غذائية بتحتوي على المركبات المفيدة دي وهنبلبعها ضمن بقية المكملات اللي بتتبلبع، يا ريت ينفع. لكن المركبات دي لما بيتم تناولها عن طريق الفم أحماض المعدة بتكسر معظمها، واللي بيفضل منها بيتم امتصاصه بشراهة في الأمعاء الدقيقة وما بيوصلش منها حاجة للأمعاء الغليظة. الفايدة القصوى للمركبات دي بتتحقق فقط لما بيتم توليدها داخل الأمعاء الغليظة عن طريق تخمر الألياف القابلة للذوبان. إيه ده؟ هو في ألياف قابلة للذوبان؟ أيوة. الألياف الغذائية نوعين، نوع قابل للذوبان في المية زي البكتين اللي بيخلي الفاكهة جل وتبقى مربى، والجل ده لما بيتكون في الأمعاء بيبطئ الهضم وبيخليك تشعر بالشبع لمدة أطول زي ما وضحنا في حالة البروتين. وهي دي الألياف اللي البكتيريا المعوية بتقدر تخمرها وتعمل مركبات ال SCFA المفيدة. النوع الثاني من الألياف هو الألياف الغير قابلة للذوبان في الماء زي قشور الفواكه والخضروات والألياف اللي في الجذوع والأوراق، ودي ولا بتتأثر بأحماض ولا بإنزيمات ولا حتى بكتيريا وبتخرج زي ما دخلت. أمال فايدتها إيه؟ فايدتها إنها بتسرع شعورك بالشبع لأنها بتملى المعدة بسرعة وبتزود كتلة البراز بشكل يغسلك من جواك ويظبط نظام حركة أمعائك. علشان كده قلنا في الفيديو اللي فات الأصح من إنك تعد السعرات الحرارية في أكلك إنك تحافظ على نسب البروتين والألياف والسكر زي ما وضحنا. الكلام ده للأسف ما يعجبش شركات تصنيع الأغذية والحكومات والسياسيين. ليه؟ لأن الأغذية المصنعة والسلع التموينية الاستراتيجية أغلبها إن لم تكن كلها على النقيض تماما بتكون فقيرة جدا بالبروتين وتكاد تنعدم فيها الألياف، وفي المقابل بتكون غنية جدا بالسكر والدهون اللي هم أكتر المغذيات من حيث توافر السعرات الحرارية وأقلهم في الإشباع.
طب وايه اللي يزنق الناس دي على كده؟ شركات الأغذية اللي يبانوا كتير ومتنوعين ومتنافسين وليهم مصالح متضاربة، لكن في الواقع لو بصينا مثلا على سوق الغذاء الأمريكي اللي هو أكبر سوق حر في العالم، فهنلاقي إن هم 10 شركات عملاقة فقط بالعدد هم اللي بيتحكموا في أكتر من 90% من تسويق وتوزيع الغذاء. فما بالكم بقى ببقية العالم الحر الجميل؟ انتوا اكيد طبعا شفتوا الصورة دي قبل كده. ومن البديهي ان اي شركة بتهدف لتحقيق اقصى ربحية، واي اعتبارات تانية ما هي الا اهداف سنوية ومناورات واشتغالات كلها بتصب في مصلحة الهدف الاول والاخير اللي هو تحقيق اكبر ربح ممكن. وبالنسبة لشركات تصنيع الاغذية، الربح ده علشان يتحقق لازم تتوافر في اي منتج ليهم صفتين اساسيتين: ان يكون له فترة صلاحية طويلة عشان يستحمل التعبئة والشلو والحط والتفعيص والنقل والتخزين، ويفضل بعد كل ده محافظ على شكله وقابل للاستهلاك لأطول فترة ممكنة، وإلا ما يبقاش استراتيجي. رقم 2، ان تكون تكلفة انتاجه منخفضة علشان يقدروا ينتجوا منه كتير بأقل تكلفة ويبيعوا كتير بالقليل فيكسبوا كتير. وفي سبيل تحقيق الصفتين دول بيتم نزع الألياف من المواد الأولية المستخدمة في الصناعات الغذائية، لأن تقريبا كل المواد دي لازم يتم تجميدها في أحد مراحل التصنيع. وفي حالة وجود الألياف، كريستالات التلج هتخرم جدران الخلايا داخل هذه الألياف وتخلي المية تتدفق لداخل الخلايا لما تطلع من الفريزر، فيضيع قوام المنتج ويتحول لعصيدة لزجة هردبيسة معدومة القوام، حاجة كده. برضو أثناء مراحل الغلي والغربلة والخلط والضرب والتجانس والطرد المركزي وإضافة مواد المعالجة الكيميائية، والله أعلم إيه تاني بيحصل أثناء تصنيع المنتجات دي، بيحصل فقد رهيب في المحتوى البروتيني وبيحصل تدهور شنيع في الطعم والمذاق. الفقد البروتيني ده بيتم تعويضه عن طريق إضافة بروتينات متحللة مائيا، أما الطعم فبيتم تحسينه عن طريق إضافة الملح والسكر والدهون بسخاء، ويا ريتهم بيستخدموا دهون مفيدة، بالإضافة طبعا لمحسنات الطعم والقوام اللي عايزين لهم سلسلة حلقات لوحدهم. المحصلة بعد الجريمة دي إننا بنوصل لمنتج مستساغ الطعم له قدرة ضعيفة على الإشباع وقيمته الغذائية قائمة على محتوى كثيف من السعرات الحرارية سريعة الامتصاص، مصدرها السكر والدهون، فبتتجاوز كل ميكانيكيات الشبع اللي اتكلمنا عنها أثناء شرحنا للتمثيل الغذائي للبروتينات والألياف، وبالتالي تخليك تاكل كميات أكبر وتحتاج وقت أطول علشان تشعر بالشبع، فتشتري أكتر فيكسبوا هم أكتر وأكتر، وعلى صحتك السلامة بقى، لأن شركات الأدوية بتدخل هي كمان في اللعبة بشوية مستحضرات تعالج الأعراض الجانبية والأمراض المزمنة الناتجة من كل ده، وبزنس دول ودول يكبر أكتر وتدور عجلة الإنتاج أكتر وأكتر، وتزيد فرص العمل وتنتعش التجارة ويزدهر الاقتصاد ويعم الاستقرار والرضا عن أداء الحكومات والسياسيين وإلخ إلخ. وهي حكومات العالم كلها مناها إيه غير كده؟ عرفتوا بقى إيه مصلحة الحكومات والجهات الرقابية في الاستمرار باعتماد نموذج التغذية القائم حصريا على حسابات السعرات الحرارية بغض النظر عن مصدرها؟ إنما بقى تيجي تقول لهم ألياف وبروتين عالي الجودة ونظام غذائي صحي متوازن، يقولوا لك انت عايز توقف المراكب السايرة وتخلينا نتحول تاني من الاقتصاد الصناعي للاقتصاد الزراعي، وندخل بقى في مواويل المحاصيل الزراعية اللي بتهدر لحد ما توصل للمستهلك بدون تصنيع يطول عمرها، ونفضل بقى ندور على مساحات ومراعي للحيوانات والدواجن علشان نكفي بقى الاستهلاك في غياب اللحوم المصنعة، وكل ده يرجع يدخلنا بقى في دوامة عدم استقرار أسعار المواد الغذائية وأزمات اقتصادية بقى كل ما يحصل أي تغير مناخي يأثر على الزراعة وخطوط إنتاج شركات الصناعات الغذائية والدوائية دي هنعمل فيها إيه؟
والموظفين دول هنوديهم فين؟ ما ماكس روبنر قال لك السعرات كلها زي بعضها والناس راضية بحسبة 2000-3000 سعر للفرد في اليوم، والاقتصاد اهو ماشي بيزك على كده. هتصعبها علينا ليه؟ احنا هنلاقيها منين ولا منين؟ بلاش قلب الدماغ. انا مش عايز قلب الدماغ. واللي يمرض ولا يشتكي يبقى العيب عليه، ويلوموا الضحايا ويقولوا لهم اصل انتم اللي مفاجيع ومش عارفين تتحكموا في غرايزكم الحيوانية، ومش بتلعبوا رياضة كفاية، وبتاكلوا سعرات حرارية أكتر من اللي بتحرقوها، وإحنا منتجاتنا طازة وزي الفل والسعرات الحرارية كلها زي بعضها بغض النظر عن مصدرها، وبطلوا ترموا بلاكم علينا. ويعملوا كام إعلان يجيبوا فيه كام موديل على كام بطل رياضي يتصوروا مع المنتج وهم بيقولوا يا إلهي إنه رائع. وعلى سبيل المثال لا الحصر هتلاقوا تحت في المصادر إعلان لكوكاكولا من حملتها Coming Together سنة 2013 للمساهمة في مكافحة السمنة. واخدين بالكم؟ كوكاكولا بتكافح السمنة، وهتلاقيهم بيقولوا بالحرف في الدقيقة 1:26 ثانية Beating obesity will take action by all of us based on one single common sense fact. All calories count no matter where they come from, including Coca-Cola and everything else with calories. And if you eat and drink more calories than you burn off, you will gain weight. اللي هو القضاء على السمنة يتطلب أن نتعاون جميعا بناء على حقيقة منطقية واحدة، وهي أن السعرات الحرارية كلها متساوية بغض النظر عن مصادرها التي تتضمن كوكاكولا وأي شيء آخر يحتوي على سعرات حرارية. وإذا تناولت سعرات حرارية أكثر مما تستهلك فسيزيد وزنك. هو المنطق ولا مش هو؟ يا متعلمة بتاعت المدارس. وهو ده نفس الكلام اللي بتسوق له منظومة الصناعات الغذائية كلها والمتواطئين معاها، واللي يقول غير كده يلغوشوا عليه بالأونطة ويتهموه بالكسل واللا منطقية والأناركية. الله التشريع قالك الحقيقة منطقية واحدة قال، وهو العلم التجريبي برضه بيتبني على الفلسفة البحتة ومنطق التجارب الفكرية. هو ده المنطق برضه يا متعلمين يا بتوع المدارس؟ مش الكلام ده بطل من أيام أرسطو وأسبابه الفلسفية؟ واحد يقول لي طب ما تفكك يا عم خضر من الكلام السوداوي والارتياب ده وقول لنا على الدلائل المادية اللي بيستند إليها استنتاجات العلم التجريبي في الموضوع ده. حلو قوي، خد عندك مثلا تجربة سندوتشات الجبنة اللي عملها سيدي بار وجوناثان رايت في كاليفورنيا سنة 2010 علشان يقيسوا تأثير المعالجة الصناعية للأغذية على توافر السعرات الحرارية داخل جسم الإنسان. عملوا إيه بقى في التجربة دي؟ جابوا 17 متطوع من الجنسين ما عندهمش أي مشاكل صحية، وخلوهم يمتنعوا عن أي نشاط جسدي مرهق وعن الأكل لمدة 12 ساعة. بعد كده قدموا لهم وجبة من 2. الوجبة الأولى اللي نسبة المعالجة الصناعية فيها أقل سموها الطعام الكامل، وكانت عبارة عن سندوتش جبنة شيدر معمول بعيش كامل النخالة مضاف إليه بذور عباد الشمس وتشكيلة حبوب. والوجبة التانية اللي نسبة المعالجة الصناعية فيها أعلى سموها الطعام المصنع، وكانت عبارة عن سندوتش جبنة مطبوخة معمول بعيش توست أبيض منزوع النخالة. وكميات العيش والجبنة في الوجبتين مظبوطة بحيث تكون نسبة السعرات الحرارية واحدة في الوجبتين، 60% من السعرات جاي من العيش و40% جاي من الجبنة. وقسموا كل وجبة من الاتنين دول لحصة صغيرة بتحتوي على 600 سعر حراري وحصة كبيرة بتحتوي على 800 سعر حراري، وخلوا كل متطوع يفطر على الحصة اللي تشبعه من كل وجبة، بحيث يكون نوع وترتيب تناول الوجبات عشوائي في أيام مختلفة. وبقوا يقيسوا التغير في معدل الأيض اللي هو الحرق لكل متطوع قبل الأكل وعلى مدار 6 ساعات بعد الأكل. إيه بقى كانت نتائج التجربة اللذيذة دي؟ وجدوا إن في المتوسط عند تناول طعام كامل اللي هو في الحالة دي سندوتش الجبنة الشيدر، الجسم بيولد حرارة هضم ضعف حرارة الهضم اللي بيولدها في حالة تناول نفس كمية السعرات الحرارية لو مصدرها طعام مصنع اللي هو في الحالة دي سندوتش الجبنة المطبوخة. يعني السعرات الحرارية ما طلعتش زي بعضها اهو،
والجسم بيبذل ضعف المجهود في هضم الطعام الكامل، وبيمتص 10% زيادة من السعرات الحرارية في حالة الطعام المصنع، بالرغم من تساوي عدد السعرات الحرارية في الوجبتين. يبقى إذن مصدر السعرات الحرارية طلع بيفرق أهو. والفرق الطفيف بين الوجبتين هنا إن سندوتش الجبنة الشيدر حيالله فيه هبابة ألياف وبروتينات ودهون طبيعية أكتر، لكن مكونات السندوتشين أصلا جايين من السوبر ماركت، والاتنين يعتبروا أساسا وفقا لتصنيف مونتيريو أطعمة مصنعة، لكن يدوب بنسب تصنيع مختلفة. ما بالك بقى لو دخلنا في الحسبة الخضار والفواكه الغنية بالألياف وغيرهم من مصادر البروتين والدهون الطبيعية؟ متخيلين توافر السعرات الحرارية وقتها هيكون عامل ازاي؟ خلاصة الكلام زي ما قلنا قبل كده وهنفضل نقول، احنا بناكل أطعمة مش سعرات حرارية، ولو اهتميت بصحتك فوزنك هيظبط نفسه لوحده. ومفيش حاجة اسمها السعرات الحرارية كلها متساوية، زي ما في دهون مفيدة ودهون مضرة، وكربوهيدرات مفيدة وكربوهيدرات مضرة، وبروتينات مفيدة وبروتينات مضرة، برضو في سعرات مفيدة وسعرات مضرة. يا ترى ايه رأيكم بقى في الكلام ده؟ جاوبوني في التعليقات، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايكات والشير. الشير، واللي ما اشتركش يشترك، واللي اشترك يجيب ناس تشترك عشان نعرف نستمر في عمل الفيديوهات دي. ولا انتوا حابين نتكلم في مواضيع تانية؟ قولولي في التعليقات، ولحد ما اشوفكم في الفيديو الجاي، سلام عليكم.